السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Le méga pack تاع Renault، le méga pack تاع رونو فيه كاع السيارات تاع رونو اللي قدينا نلايموهم. نعطيك غير مثال بسيط، شعلنا كاع كم سيارات عندنا: ال 4 CV، ال R4، ال Clio، ال Clio 1.7، ال Clio 2 Compass، ال Clio 2 phase 1، phase 2، phase 2 dCi، Clio 3، Espace، Espace 5، Espace dCi، Express، Kangoo، Kangoo phase 1، Laguna، Laguna phase 2، Laguna 2 phase 1، Laguna 2 phase 2، Laguna 2 phase 2 dCi، Logan، Master 2، Mégane 1 moustache، Mégane 2 تاعنا المعشوقه، ال Mégane 2 المعشوقه تاعنا، ال Mégane 3 Modus، ال R16، ال R25، ال R25 Alpine، Safrane، Sandero، Scénic، Scénic 2، Scénic 2، Scénic 3، Super 5، Trafic، Trafic، Trafic 2 phase 2، Twingo، Twingo 2، Twingo. الله يبارك، هادي c'est le méga pack. شوف، غادي نهضرو matériel. هذا ال pack، هذا ال dossier يسحقه ال mécanicien، يسحقه pompiste، يسحقه ال électricien، يسحقه الطولي. نعطيكم مثال بسيط جدا، نروحوا للمعشوقه تاعنا phase 2. شاف فيه، غادي نروحو غير لل sommaire، يهضر على ال sommaire. C'est quoi le sommaire؟ شرح كاين كاع comme étude، présentation، moteur 1.5، 1.4 dCi، embrayage، boîte vitesse، transmission، suspension، direction، frein، chauffage، airbag، صح، carrosserie، équipement électrique. معليش، غنزيدو نخرجو. شافيه تاني raccourci. هادو les raccourcis، صح. شافيه تاني البي، نروحو غير toujours 1.5 dCi. الحمد لله. هال 1.5 dCi، شوف كل ما يتعلق بال 1.5 dCi، كل ما يتعلق، يهضر على كل شيء من A ل Z. هنا على مرة يهضر، هنا راه يهضر على chauffage، climatisation. الحمد لله. Les pins، جماعة ال électricien، connecteur، همالة les bornes، كل ما يتعلق بال électricité. في بالي فيها تاني الطولة، même الطولي يسحقه، même الطولي يسحقه. هذا تاع l'airbag، جماعة l'airbag، airbag، prétensionneur. شافيه تاني، غادي نهضرو، غادي نخدمو غير في Mégane، ما الاخرين كاع فيهم équipement électrique. هذا équipement électrique، كل ما يتعلق بالسيارة. هذا équipement électrique numéro 2. شافيه numéro 11. تتعلم تتعلم. شوف، اللي دا هذا ال pack غادي يتعلم، غادي يتعلم mécanique générale كاع. هذه شاولة carrosserie. هذا تاع طولي، هذا تاع طولي، يعطيك بالمليمتر المصغر. احنا عندنا ربعة، لا، احنا عندنا ثلاثة، عندنا واحدة، زوج، ثلاثة، ربعة، صح. شوف، يعطيك بالمفتاح، بال boulon باش تحل، يعطيك كاع شكاين كيفاش تقلع 1، 2، 3، 4، 5 باش ما تهرس les calandres، باش تقلع الضوء. قمة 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 في ال précision. شوف، même ال boulon هذا، le vis supérieur باش تقلعه، les vis هنا باش تقلع. لا ودي، ما شاء الله، يعطيك كيفاش باش ما تهرش، باش la calandre تخليها مليحه، تخليها مليحة la calandre، تخليها مليحه، صح. هنا c'est. شوف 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 شوف، même les سميه لي الطولي ويسحق هذه الخدمة. الطولي يعطيك l'épaisseur تاع الحديد كي شافيه والداخل شافيه la coupe. زيد صح، هذه تاع la calandre. شوف بال détail ها شحال فيها طول عرض. شوف سبحان الله العظيم، هذه والله اللي يسحقها طولي باش يخدم خدمة متقونة. شوف كل شيء كاين. هذه côté طولي carrosserie. هذا غير مثال بسيط في ال phase في ال Mégane phase 2. هذه في ال Mégane c'est un méga pack. قلت لكم خوتي ان شاء الله هذا ال méga pack ان شاء الله من نلحقوا les 1000 abonnés غادي يختاروا زوج تاع ناس يكونوا abonnés ويكونوا دايرين like و commentaire في هذا الفيديو باش au moins تسهل علينا ال tirage au sort. حنا ما راناش نكتب، حنا ما راناش نقول لكم كتبوا لنا je participe ولا باش زعما نشوفوا non، حنا غير باش تسهل علينا الامور. وال gagnant ابصحته ال méga pack تاع Renault ال RTA، هذه عيطوا لها ال RTA revue technique automobile Renault. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم خوتي وان شاء الله تكونوا من الفايزين. قارعونا من اللي حقول 1000 abonnés، اروحوا حاسبونا. دمتم في رعاية الله وحفظه.